عليكم الاخوان، كيف راكم؟ كلشي مزيان؟ الحلقه ديال اليوم ان شاء الله مهمه لجميع العائلات واغلبيه اجاج واغلبيه مربيين طيور الزينه. ضروري خاصك تفرج في هذه الحلقه هذه لانها مهمه، فيها جميع العلاجات الطبيعيه الناجحه. فيها جميع العلاجات الطبيعيه الناجحه 100%، طبيعيه ناجحه 100% لطيور الزينه. تبع معايا الحلقه باش تفهم، لان راه كاينين شي قنوات نتاع المرقه دابا مؤخرا خرجوا شدوا واحد 1000 درهم من عند موالين البرودويات، ولاو تيخرجوا دابا في الحلقات وتيقولوا لكم ضروري البرودويات، ضروري الفيتامينات، ضروري لطيور الزينه. داكشي وراه داكشي ما كاينش. عرفتي زكاي عرفتي الاخوان، واحد النقطه بغيت نوضحها لكم. عرفتي شكون اللي كيحتاج للفيتامينات والبرودويات؟ هو بحال دابا انت درتي واحد ليرفاج في شي بلاصه كبير وعندك واحد 100 ولا 200 قفص، وعندك جوليا عندك واحد 200 ولا 250 قفص كاملهم، يعني كتار، وما كتنظفش، وعندك الوسخ وما عندكش التعقيم وكتار عليك. يعني في هذيك المرحله اشنو كيوليو كيديروا هذوك المنتجين؟ تيبقى الفيتامينات والمحفزات، الفيتامينات والمحفزات. علاش؟ المحفزات باش يبقاو تينتجوا ليه بزاف دغيا، والفيتامينات باش يبقى تيداوي لهم دوك الامراض وداكشي، تيجيب لهم ادويه مختلفه باش يعالجهم دغيا. هذاك هو اللي كيخدم بهذاك الشيء. اما انت كمربي ناجح وكعائله، النجاح كاين في الطبيعي، يكون على يقين. وراه طيور الزينه الناس اللي كيسولوني خويا البيروشات، لي زانس، الكالوبسيت، الانواع شنو تياكلوا؟ كلهم النظام الغذائي الرئيسي هو الزوان المكركب. دوك اللي تيقولوا لك تنخسروا عليهم، ما كنخسروش عليهم. يعني الزوان المكركب هذا هو الرئيسي اللي كيكون يوميا عندهم. من بعد انت في البرنامج ديالك في التربيه، راه الا كنتي كتستعمل، بحال نقول لك واحد النقطه، الناس اللي عندهم واحد المرض منتشر بزاف، اشنا هو؟ عندهم الدود في الامعاء ديال كرش الطائر. منين كيدير البراز اعزكم الله كتلقاو فيه واحد الدودات خضرين صغيورين بحال الخيوطه. يعني اشنا هو العلاج؟ العلاج هو اول حاجه النظافه. يعني الا كنتي انت مهتم بنظافه الاقفاص ما عمر تيجيوك هاد الامراض. عاد من بعد الا عندك انت هاد المرض، اشنا هو العلاج ديالو؟ راه هو الا كنتي كتستعمل غير خل التفاح طبيعي مره في السيمانه ديما للطيور، راه ما كيكونش فيهم وما تيبقاش في الذات ديالهم. عاد نقطه اخرى، العلاج الاخر شنو هو؟ خذ غير الماء، طبخوا واحد شويه وجيبي واحد شويه تاع الثومه ديروا معاه وخليه يبرد، والصباح قدموا لهم في المشربه. وهذا الشيء هذا راه كتستعملوا مع الطيور على طول السنه، يعني ماشي بالضروري تسناه حتى يمرض. يعني حتى يولي فيه شي مرض عاد انت غادي تمشي تبقى كتعالجوا هذا العلاج الطبيعي. دابا غتعالجوا الا كان عندك هذا المرض نيت، ولكن الا ما عندكش راه ديما طيورك من شهر لشهر كتصايب لهم واحد البرنامج اللي هو انت كتوكلهم الاكل الطبيعي اللي هو الزوام مكركب، وجوج مرات في السيمانه كتعطيهم ميلونج مخلط، وجوج مرات في السيمانه اخرى كتعطيهم ديسير مخلط، الخص الخضار. وملاحظه في هذه الفتره هذه راه كاينه الحريقه كثيره بزاف نايضه، يعني حتى الحريقه راه مهمه وفيها منافع بزاف لطيور الزينه. يعني حتى هي عودوا تحطوها لهم، تقدموها لهم واحد المره في الاسبوع ولا مره في 10 ايام. جيب شويه الحريقه حطها لهم، جيب شويه الفصاح حطها لهم. عاد نقطه اخرى بالنسبه للحلبه، ولا كنتي كتستعمل المواد الطبيعيه كاملهم، خصوصا الناس اللي كيسولوني خويا عفاك بغينا نجهزوا الطيور ديالنا. يعني دابا حنا فوقيت الانتاج، واغلبيه العائلات والمربيين كيبغيو يجهزوا الطيور ديالهم باش حتى هما يشوفوا البيض، حتى هما بغاو الانتاج. وكيقولوا لهم المغلطين صحاب المرقه دوك اللي كيشدوا 1000 درهم، تيقولوا لهم بلا راه الفيتامينات هو اللي غادي يجهز لك. لا، راه يجهزوا لك ولكن كيضرب لك الكبدات ديالو وكيهلكوا كاملو. هكاك علاش انت الطويرات نتاعك الا عندك حاجه غاليه وزوينه وعزاز عليك ما تعطيهمش هذوك البرودويات كاع. خلي ابار الغلا ديالهم. يعني اللي كتلقى واحد بواطه صغيره كاينه 150 180 200 درهم، يعني الغلاء الثمن باش غالي بزاف وما يستاهلوش ثمنهم. لانك انت كيكون عندك واحد الطائر عزيز عليك راه كتجهزو وراه كيتجاوزوا لك. فاش كتجي لهم هذاك البرودوي راه تيخدموا لك، ولكن فاش تيخدموها كتهلك لهم حتى الكبده ديالهم والذات ديالهم. وما انت الا بغيتي تجهز الطيور كنعطيك واحد الوصفه ناجحه و100%. خذي سكنجبير طبخوه في الماء وخليه يبرد، وعود مره في السيمانه ولا جوج مرات في السيمانه فوقيت الجهوزيه. يعني في هاد الوقيته الخدمه عود عطيه لهم جوج مرات في السيمانه في المشربه، خليه في الصباح حطوا لهم مع 8 ويجي مع الوحده حيدوا، وغدا لا بعد غدا عاودوا لهم. يعني هاد الوصفه هذه ناجحه 100%، خصوصا اذا كنتي كتعتني بانواع الغذاء الطبيعيه متنوعه. يعني في الخضر كتنوع لهم مره الخص الخيار خيزو، هاد النوعات كلها ما كتعطيه لهم
زائد كتجي لهم الحلبه مستنبات، كتجي لهم العلاج ديالهم الطبيعي اللي هو الخرقوم، كتجي له في الماء حتى هو الخرقوم البلدي. يعني هادشي كله كنهضر لكم اشنا هو العلاج الطبيعي، هو ديما الحاجه اللي كتجيبوها بلديه، يعني حاجه بلديه وكتخدموا بها. فاش كتجي لهم الخرقوم حتى هو معالج ومضاد ومخير لطيور الزينه، راه ماشي بالضروري تسناهم تيمرضوا لك، كتخليهم حتى مره في الشهر كتجي لهم كتديروا لهم في المشاربه تيشربوه. عندنا عاوتاني التمر، يعني التمر حتى هو كتشدو، دير واحد الكاسرونه صغيره، دير فيها كاس الماء، لوح فيها واحد 3 التمرات، خليهم يطبخوا واحد شويه، تسناهم يبردوا، حركهم مزيان حتى تيولي داك الماء مغموق، ودير شويه في المشربه وطلع عمر معاه الماء وعطيه لهم يشربوا. هذه بالنسبه، دابا انا بالنسبه لي الببغاء الكبير اغلبيتهم تياكلوا التمر مباشره، يعني كنعطيهم التمر وكنزيدوا فوقه شويه العسل الحر وكيشدوا التمر تيبقى ياكلها كامله. ولكن كاين واحد النوع اللي بحال الفيشر والبادجي والكوكتيل والانواع الاخرى ما كيبغيوش ياكلوا التمر. الطريقه باش تقدم لهم تاع التمر هو سهله، كديروا لهم في المشاربات الماء، كتطبخوا حتى يولي قهوي وكتخلطوا مع شويه الماء وتعطي لهم في المشاربه. مجهز ناجح 100% لطيور الزينه. عاد المنافع اللي في التمر بلا ما نقولها لك، يعني سير قرا على التمر وشوف المنافع اللي تيكونوا فيه لجميع طيور الزينه ولينا حنا ولكل شيء. هكاك علاش في الوصفات راه كون على يقين انت كعائله، حيت انا دابا انا في رسالتي في القناه انا قاصد العائلات، يعني دوك العائلات الزوينين اللي مربيين نيت طيور الزينه ووليداتهم حتى هما مربيين وباواتهم ومواتهم حتى هما مربيين، وتتبعوا دوك القنوات نتاع المرقه اللي كيغلطوهم، يعني كيقولوا لهم دير هذا البرودوي راه ضروري ما يمكن لكش تربي بلا به، هذا نتاع الجوهوزيه ضروري، البرونشيمون من العام للعام خصك تجيب لهم ادويه باش دوزها لهم. داكشي ما كاينش. اقسم لكم يمينا الا التيوري كاملهم طبيعي 100%، يعني ما كنعطيهم، كنت كنعطي هاد البرودويات والفيتامينات هادشي كله كنت كنعطيه، ولكن حاليا واليوميا ومده هادي تقريبا عام وكثر ما بقيتش كنستعمل شي حاجه سميتها البرودوي، يعني شي حاجه سميتها الفيتامين. التيوري كاملهم من الكبار ولا الصغار ولا اللي كان فيهم كنعطيهم الطبيعي. ولكن سر نجاح التربيه شنو هو العنايه. واشنا هي العنايه؟ هي النظافه. يعني فاش كدير النظافه وفاش كتعطيهم الغذاء متنوع، وراه ماشي مفروض عليك يوميا، وماشي مفروض عليك يوميا دير لهم باناشي، ولا يوميا تعطي الببغاوات اللوز والكركاع، داكشي ما كاينش. مره كل مره كتعطيهم حاجه، وحتى العسل الحر، يعني كاع الحاجه اللي عرفتيها انت طبيعيه وفيها المنافع ليك كون على يقين. غمض عينيك بلا ما تحتاج نخرج انا بحلقه ونقول لك ضروري خصكم ديروا هذه المساله هذه. راه اي حاجه طبيعيه صحيه مزيانه ليك انت في الاغذيه ديالك كون على يقين راه مزيانه الببغاء ديالكم، مزيانه لطيور الزينه. وخصوصا اللي بغيت ننصحكم بها الناس اللي كيهتموا انهم بغاو يعطيو الفيتامينات للطيور الزينه ديالهم وبغاو يمشيو يشريو برودويات، احسن فيتامينات تقدر تقدمهم لهم هما المستنبات. يعني خذ الحبوب كامله، الجلبانه، الفول، العدس، يعني جميع هذه الحبوب كامله كتكون في المارشي. راه الحلقه نتاع المارشي وريتها لكم، تيبيعوا هما جميع اشكال الحبوب، كتخلط من عندهم شويه من الحاجه وكتولي كتصايبها مستنبات. عرفتي الا كنتي كتقدم الببغاء ديالك وطيور، انا كنهضر ببغاء وطيور الزينه كامله، من الاصغر ببغاء اللي هو البيروس والفيشر الكالوبسيت وانت طالع المولينا وهاد الانواع. يعني الا كنتي باغي تهلا فيهم وبغيتي زعما انت من بالك بغيت تعطيه فيتامينات باش تهلا، هو عود ديال المستنبات. يعني جميع الحبوب المستنبات داخله فيهم الحلبه، داخل فيهم جميع الحبوب. الا كنتي انت ما عارف السميات ديالهم يكفيك تمشي للمارشي نتاع الحبوب هو غيخلط لك كلشي، يعني كاع دوك الحبوب والمزقور وكلشي دوك الحبوب كتجيبهم كتقدمهم للببغاء يابسين وكديرهم ليه مستنبات. يعني الحلقه نتاع المستنبات رجع راه كاينه الطريقه كيفاش غادي ديرهم مستنبات، كدير ليه دوك الحبوب مستنبات كتقدمهم ليه مره في السيمانه. عرفتي الا كنتي انت مربي داير طيور الزينه الجماعات ولا كيف ما كنتي داير لهم وكتعطي المستنبات مره في السيمانه، وكتعطي الخضر 2 مرات في السيمانه، وكتعطي الميلونج 2 مرات في السيمانه، والسيمانه كلها كيبقى عندهم الزوان مكركب، كون على يقين راك مربي ناجح وما عمرك غادي تحتاج لشي حاجه سميتها الادويه ولا غتشوف عندك المرض كيجي من جوج النواحي. الناحيه الاولى هي الا كان عندك انت العفن والتكرفيس راه غادي يبانوا عندك امراض، وغادي الطيور كلهم غادي يبانوا امراض مختلفه كل واحد باش مريض. ولا حاجه اخرى انك انت عندك البيت نتاع الالفاج نتاعك نقي ومعتني بالنظافه ومعتني بالاغذيه ديالهم، ولكن درتي واحد الغلط اللي هو مشيتي للسوق وشريتي شي طائر ولا شي ببغاء من السوق وجبتيه ديريكت ودخلتيه عند طيورك، احتمال تما طيورك كاملهم يمرضوا. علاش؟ ممكن داك الطائر يكون جاي مريض في صحته وانت ما عارفوش، فاش دخلتيه الطيور ديالك الطيور كاملهم تعاداو ليك وداز لهم داك المرض، حيت كاينين بعض الامراض نتاع طيور الزينه اللي معديه. يعني كيكون مثلا كان هذا الطائر مريض وجيتي خلطيه مع الطيور كتلقاهم كلهم كيتضربوا وكلهم كيمشيو لك، يعني النص فيهم. هكاك عاش نصيحه
ديما المربيين والعائلات اللي كيبغيو يشريو طيور زينه وكيكونوا هما اصلا ديجا مربيين شي انواع دايرين الكالوبسيت، وخصوصا الناس الكالوبسيت حيت هو حساس دغيا كيشم المرض، يعني دغيا كيمرض هذاك الطائر. غادي تردو مع البال. يعني الا كان عندك انت بيت ديالك مربي طيور، ما تحقرش واحد الطير تجيب غير بيروش وتقول لا هذا هاني راه بيروش ما يجي لهم والو، هذاك اكبر غلط. يعني البيت ديالك تبقى ديما كتخليه مسدود، والطير اللي شريتي جديد كتخليه على برا بعيد عليه، وكتبقى تعتني به ودوز ليه البرونشيمون تاعو. واللي هي الطبيعي اللي كنقول لكم انه تخدم معاه النهار الاول بخل تفاح، والنهار الثاني تعاود ليه خل تفاح، النهار الثالث دير ليه الثومه في الماء، نهار الرابع بدا تجهزو. الا كنتي جايبو انت على حساب الجهوزيه عطيه سكنجبير، عطيه التمر، من بعد عاوتاني واحد السيمانه يرتاح، دير ليه الخرقوم في الماء ديالو، وبدا كدوش ليه يوميا والشميشه بخل تفاح، وعقم ليه القفص نتاعو وخليه واحد بقى مع بهاد المده نتاع 10 ايام حتى تشوف الطائر الصحه ديالته مزيانه، البراز ديالو اعزكم الله مزيان. ديك الساعه كتجي كتدخلو مع الطيور. الا طبقتي هاد النصائح هادو اللي كنعطيك كون على يقين اصغر مربي غادي تكون ناجح في التربيه ديالك، وما غاديش يكون عندك الامراض، وغادي يكون عندك انتاج ناجح. حيت الانتاج منين تيجي؟ الانتاج كيجي من دوك المنافع اللي كتعطي الطيور الزينه ديالك. يعني الا كنتي كتنوع لهم الاغذيه، هذوك الفيتامينات انت اللي كتمشي كتشريهم في بواطه تيكونوا كلهم في دوك الاغذيه. يعني فاش كيتنوع عليه، اليوم عطيتيه الفلفله، غدا عطيتيه الخس، بعد غدا عطيتيه خيزو، بعد غدا الميلونج ديالو، بعد غدا شويه اللوز مهرس مع الميلونج، بعد غدا يعني كتنوع عليه انت كاع الاغذيه الزوينه. بعدو كتعطيه حبوب كامله مخلطه مستنبات، بعدو كتسرحوا. واشنا هي المسرحه بالنسبه للطيور الصغيره اللي هما البيروشات والكالوبسيت والفيشان؟ هاد الانواع كلهما المسرحه عندهم هي كتخلي لهم الزوان مكركر. هذاك هو الاكل الرئيسي، يعني هو اللي كتشري فيه خنشه ولا جوج كتحطهم عندك، هذاك هو اللي ديما كيكون عندهم في المعرفه. وهذيك هي اللي كتسمى مسرحه، يعني باش كرشهم ترتاح، باش ما تكثرش عليهم الخضر يوميا ويمرضوا لك بالاسهال. واخا راه علاج الاسهال حتى هو الا كنتي كتقدم خل التفاح وكنتي كتقدم الثومه، راه ما غاديش تلقى فيهم داك الاسهال، وما غاديش تلقى فيهم الدود اللي كيكون فيهم. عاد الناس اللي كيكونوا مضروبين بالكبده، الكبده جات لكم من الميلونج، خصوصا مربي الكناري، وهما الاغلبيه اللي كيكون عندهم طيور الكناري كلهم مضروبين بالكبده. وعلاش ما تعرفوش؟ اكبر حاجه كتضرب لكم الكبده هما دوك الحبوب الميلونج. يعني الميلونج نتاع الكناري راه صعيب عليه، يعني ماشي عند بالك انت الكناري مربيه راه كتهلا فيه الا كنتي كتجيب ليه داك الميلونج، راه لا، داك الميلونج كيبغيه مره في السيمانه، والسيمانه كلها الكناري كيبغي الزوان فقط، يعني هو اللي يبقى معاه. وتنويع الغذاء كتحاول تقاد ليه واحد البرنامج اسبوعي كتبقى معاه، وفي الاسبوع كامل كيكون ديما عنده الزوان. ومره كتعطيه اغذيه متنوعه على حساب كل كوبله. كاينه الكوبله اللي عندها الاولاد كتبغي البيض وكتبغي الباتي، كاينه الكوبله اللي حاضنه ما خصش تحط لها والو هي الزوان، كاينه الكوبله اللي يلاه بتجهز كتجهزها بطريقتك. يعني هو الكناري الوحيد اللي كنصحكم انكم ما تخدموش معاه بالبرودويات والفيتامينات من غير الطبيعي. نهار كتشد ليه الفاش الكناري نتاعك، خصوصا انت جرب دابا عندك ليه الفاش الكناري نتاعك وكنتي ديجا مخدم مع الكناري نتاعك جميع البرودويات، شدهم لوحهم لغيهم وشد هذاك ليه الفاش ديالك كاملو، غسل هذاك البيت وسيقو مزيان، خرج التسييقه وشد هذوك القفوصه غسلهم كاملهم ونقيهم وعقمهم مزيان بالمعقم اللي ذكرت لكم. يعني كلهم يتعقموا مزيان، شدهم ديرهم فوس، رد القفوصه بلاصتهم، قسم الكوبلات. يعني واخا وقيت الانتاج دابا حنا، ولكن الا كنت انت خدام بالبرودويات شد الكوبلات دابا قسمهم، عزل الذكر عزل النتوى، وتبع لهم واحد النظام تاع هذا الاسبوع كامل. الدوش ديما يوميا الدوش بخل التفاح، دوش لهم وخليهم ينشفوا، من بعد دير لهم العلاج نتاع خل التفاح، دير لهم العلاج نتاع الثومه وخليهم يتسرحوا واحد اليومين، وعالجهم بالخرقوم حتى هو ديروا لهم في الماء. من بعد جهزهم باش بغيتي تجهزهم غدير لهم في المشربات ديالهم التمر. هادشي كله كديروا راهي واحد 4 السوايع 5 وكتحيدوا. الغد ليه كتعاود لهم سكنجبير. ملاحظه، سكنجبير يمكن لك دير مطحون بلدي، يمكن لك دير عواد تطبخو، يمكن لك تمشي تجيب هذاك سكنجبير الخضر، يعني اللي باقي خضر هذاك هو الزين فيهم ولا كنصحك به، يعني هذاك وديروا لهم في الماء. وكون على يقين الطيور ديالك غيجهزوا وكلهم غتلقاهم واجدين. وعاود لاقي الطيور ديالك ويكونوا عشاشهم نقيين ومعقمين وكلشي، وبقى خدام بالبرنامج ديالك طبيعي، وشوف واش غادي تكون ناجح في التربيه ديالك. وشوف الملاحظه اللي غايبه لك التغيير عندك. داك العام وداك العام كنتي خدام بالفيتامينات، كتلقى راسك ديما كيكونوا عندك امراض الكبده وامراض وتيكون الطيور ديالك فيهم الاسهال بزاف وفيهم الدود في الامعاء ديالهم. عاد كيكونوا امراض مختلفه، كل مره كيخرج لك مرض، خصوصا منين كيكون العفن، يعني منين كيكون لوسخ
ما كتهتمش بالنظافه، يعني كيبداو يبانوا هاد الامراض. طبق النظافه وطبق هذا الطبيعي ورد عليا خبر واش باقي غادي يموتوا ليك الفراخ، واش غادي تلقى عندك الامراض، واش غادي تلقى عندك شي حاجه كتعادي شي حاجه، بتلقى راسك انك وليتي مربي ناجح 100% وعندك ليلفاج كله ناجح. هكاك علاش انا رسالتي ليكم كاملين العائلات، الله يحفظكم. كاع داكشي اللي كتشوفوه نتاع البرودويات الصغار وهذاك الشيء هي تجنبوهم. يعني الا كنتي بغيتي تعتني متفق معاك، الا بغيتي تشري ميلونج غالي، بغيتي تشري كروكيت غالي تعود تقدمو حتى هو للطيور، نقول لك واخا ولا هذيك هي العنايه، ولكن باش تمشي تقول لي بغيت تمشي تجيب الفيتامينات وداكشي تقول لي انا كنخسر عليهم، هذاك ما كتسماش كتخسر عليهم، كتسمى كتهلكهم. واللي كيخدم بهم نعاود ناكدها اخر مره باش نختموا الحلقه باش ما تجيكمش طويله الاخوان، حتى يجيو ان شاء الله مواضيع اخرى باش نختموا الحلقه. هو هادوك اللي تيقولوا لكم راه كنخسروا على طيورنا وكيجيو راه ماشي كيخسروا على طيورهم، هما تيهلكوا طيورهم. دابا كاين واحد النوع اللي كيجي للفاج كيجي للبيت ديالو تيجيب الكوبلات يلاه وجدوا اش كيجي لهم، كيجيب لهم واحد النوع اللي هو من الانواع الجوزيه. كاين ما باقيش بغيت نذكر سميات شي واحد فهادو حيت ما باقيش نكبر لهم الشان لشي نوع ديالهم، كونوا على يقين. يعني ما غنذكرش السميه، المهم دوك الانواع الجوزيه كاملهم انا كمربي فاش تنجيبهم ماشي مربي، انا تاجر، حيت راه كاين فرق بين دوك التجار وفرق بين الهاوي تيحب هذيك الهوايه وكيحب هاد الانواع، كيعطيهم من لحمه ويعطيهم هما، هذاك هو المربي. وداك اللي دايرهم تجاره ما تيتسوقش للطيور، هو تيجيب هذاك البرودوي تيعمر لهم المشربات، كيبقى يهلكهم باش يوجدوا دغيا، تيوليو تيبيضوا دغيا، تيولدوا دغيا، وهي اللي يكبروا الاولاد كيعاود يعطيهم عاوتاني باش يعاودوا يولدوا، ويعاود يعطيهم يعاودوا يولدوا. اش تيدير هو تيبقى خدام مع البيريشات ومع الكناري على طول العام، هذاك ما تيحبسش، ماشي بحالنا حنا مثال ديال الكناري كتنتج به المره الاولى المره الثانيه المره الثالثه وكتوقفوا كتخليه كيتستراح. هما لا، ما عندهمش شي حاجه سميتها يتستراح، عندهم البيريشات كينتجوا على طول العام، تيبقى ديما الفيتامينات ديما. وملاحظه راه كيقول لكم كيعطيو بها ما كيشريوش الميلونج ويديروا المستنبات الواعر وهادشي الشيء ما كيديروش، كيبقاو الزوان مكركب والفيتامينات. يعني فاش الطيور كتولي كتعطيهم من الزوان مكركب والفيتامينات اول حاجه كتضرب لهم هي الكبده، يعني كيكونوا مهلوكين. وفي نفس الوقت راه غيخدموا علاش؟ حيت هو عطاهم واحد المحفز اللي كيشعل فيهم العافيه، يعني غادي يخدموا بز منهم وتيبقاو تيبيضوا تيبقاو تيولدوا تيبقاو تيبيضوا تيولدوا. ولكن في واحد الظرف تاع عام ولا عام ونص ولا عامين هذيك النتوه تاع البيروش ولا اي نوع كتلقاها مسكينه تهلكات لتحت ديالها هنا كلها هو مقشر كلها هي مهلوكه. اشنو كيدير من بعد؟ كيشدها كيدوش ليها كيخليها شويه وكيخرج داكشي للسوق تيبيعو، ولا اي واحد قال لي عطيني شي كوبله خدامه ولا كوبله واجده كيعطيه من هذيك اللي هو طلع منها واحد 8 ولا 10 البطون، يعني 10 الاعشاش تهلكها وما عمرها تسرحت كيخرجها لك انت كعائله. فاش كتجي عندي في التعليقات كتقول يا خويا شريت الطيور شهرين ما باغاش ينتجوا ليا، شريتهم 3 شهور ما باغاش ينتجوا ليا، حيت انت مشيتي شريتي من السوق وشريتي الريفولي، يعني شريتي من عند هذاك المنتج اللي هو فعلا تيوريك تيقول لك انت والله الا نتجات والله الا ولدت ليا، هي فعلا ولدت ليه. ولكن الحقيقه اللي ما قالهاش ليك هي راه ولدها حتى هلكها، يعني بقى تيعطيها حتى تهلكات في صحتها، خرجت هي صافي راه مريضه راه عيانه راه كلها امراض. فاش كتجيبها انت واخا تستعمل الطبيعي واخا تستعمل اي برودوي، يا اما الا كثرتي عليها في البرودويات راه غتموت لك، يا اما راه مسكينه ما غتخدمش لك، كتخدم عيانه وميته وكتحط بيضه ولا جوج ولا ثلاثه ومحال كتحضن عليهم حيت صافي عيات. هادو هما الكوبلات اللي كيخرجوا للسوق، وهادو هما الكوبلات اللي كيتحطوا في الجروبات. اما اللي عنده المليح راه ما كيخرجوش لك للسوق، هذه كنقولها وكنعاود ناكدها. واخيرا باش ما نطولش عليكم الحلقه راه بزاف كيطلبوني تكون مختصره و10 دقائق 12، غنعاود نحاول ندير لكم ديما حلقات يكونوا 10 دقائق 12 دقيقه باش ما يكونوش طوال. الا كان شي موضوع اللي مهم ولا شي حاجه اللي خرجت هاك كلها من دوك القنوات التافهين وغلطوا شي حاجه، راه بطبيعه الحال ديما انا كنخرج بالرد وكنخرج بتوضيح الامور. هكاك علاش انا اللي بغيت نوضح لكم دابا حاليا الخطه اللي بتوقع لكم هي الشركات الملعونه راه مشاو عطاو لصحاب المرقه واحد 1000 درهم باش يشهروا لهم البرودويات، حيت حسوا براسهم بلا اغلبيه ديك الغفله اللي كانت في البرودويات ما بقاتش، يعني وشافوا راسهم ولاو تيدخلوا من برا واحد البرودويات تيبقاو حاصلين في واحد الوقيته اللي هي داك العام واللي قبل منه كانوا كيخرجوا بزاف، وكان برودوي جديد دوكا قد البزقه كيتباع ب 180 درهم 280 درهم، يعني على حسب كل نوع. دروكا ما بقاوش يتباعوا لهم، هكاك علاش اش مشاو داروا؟ مشاو شراو ليه جوج قويميجات وشراو ليه جوج البيسات باش يبان في الحلقات عليكم ويبقى كيتصور لكم دوك القويميجات وعطاوه واحد 1000 درهم، حيت عرفتوا نتوما وجع المرقه كيفاش دايرين. هكاك علاش ولاو دابا في تعليقاتهم ولاو في هضرتهم وفي كلشي شنو تيقولوا لكم؟ حاجه وحده تيقول لكم لا، وياك تخدم بالطبيعي ديما الفيتامينات،
ديما البرودويات داكشي راه ما كاينش. وانا راه اي واحد كيغلط العائله المشاهدين انا ضروري غنخرج بالرد ديالي. وتهلاو ليا براسكم، تسناوني ان شاء الله في حلقات جداد غادي يكونوا مواضيع في المستوى. واخر حاجه بغيت نقول لكم الناس اللي كيتفرجوا فيا باقي ما اشتركوش في القناه نتاع كريم الهادي، راه غادي يكونوا فيها حلقات ان شاء الله مختلفين تماما. وراه الحلقات اللي حطيت فيها هادوك هي مقدمات وهادوك هي بديات، يعني غيكونوا شي مفاجات رائعين ان شاء الله اللي يحسن من تو عاشق البباغه. هكاك علاش اللي متبع العاشق البباغه ما تفلتش عليك كريم الهادي، لان هاد القناه هادي راه مهمه لك كشاب وشابه وعائله واي واحد. اي حاجه بيكونوا فيها حلقات اللي كيتعلقوا بالاسره كامله، يعني كاع اللي كيحتاجوا في الاسر ديالك وكيطيحوا عليكم باثمنه باهظه غادي نحل لكم مشاكلهم كاملهم. هكاك علاش ما تفلتش عليك هاد القناه. ماشي بغيتكم زعما تابونا ولا تشاركوا، انت عينيك ميزانك، يعني دخل القناه تفرج شوف الحلقات اللي فيها، عفوا شوف الحلقات اللي كاينين فيها ورد عليا خبر. يعني الا عجبك داكشي تابونا وجلس، ما عجبكش داكشي دير واحد ديسلايك وخرج بحالك. وتحيه لكم وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله.